انه ما فماش مقابله سهلة في كره قدم، خاصة نهائي كاس تونس. يعني وتعرفوا les surprises تقع في العالم الكل، تقع au niveau des matchs de coupe. معناتها les matchs de coupe synonyme de surprise. ما نحبوش تكون la surprise négative على حسابنا احنا. Peut-être الناس تقول عادي نادي افريقي يفوز في النهائي هذا، لكن مش عادي نادي افريقي ينهزم. احنا حاطين في روسنا حاجة برك، انه للفوز بالمقابلة هذه لابد ان باش نتعبوا برشا، باش نقدموا برشا عطاء غزير، لابد انه نوصلوا حتى ال plaisir نتاع العذاب في المقابلة باش نخلطوا الهدف نتاعنا. لذلك على المستوى التحضير الذهني نطمن الناس كل انه احنا عشنا ال période هذه الاسبوع الفارط، الاسبوع هذا ان شاء الله باش نعيشوا في une bulle de cristal، là où ما فما حتى des facteurs exogènes qui perturbent la préparation mentale du match ان شاء الله. النادي الافريقي ينطلق بحظوظ كبيرة اكثر من اتحاد بن قردان في الماتش هذايا. انا ما نجمش نحكم هكا خاطرني joueur sur terrain. معناتها عندنا 50 لينا نحن، 50 ليهم هما. ان شاء الله نحن نكونوا حاضرين، ان شاء الله نكونوا في المستوى وكا. جميل سي، تحكي على انقاذ موسم النادي الافريقي بال trophée هذا، صحيح فما ضغط مسلط على الملاعبيه بصراحة اللي لازم يمنعوا saison ب titre في الاخر؟ اكيد، يعني كي تيجي تشوف تلعب في جمعية كبيرة لازم معناتها كل ماتش تكون عليك pression. ال pression هذه جات في ال finale coupe. ان شاء الله نكونوا معناتها لينا نحن، ان شاء الله نفرحوا. معناتها بعديك بعد 3 ايام زاد عندنا ماتش كبير برشا يستنى فينا contre الفتح. ان شاء الله الماتشات هذوما نخرجوا منهم بحاجة باهيه وكا. 3:30 نتاع العشاء، غير قايله تقلق ولا ليه؟ طبيعة، معناتها في رمضان وصيام ورادس معناتها terrain كبير و c'est normal معناتها باش تلقى روحك في عندك حاجات معناتها خايبين تستنى فيك. ان شاء الله معناتها احنا نكونوا حاضرين وربي معنا وكا. صحيح، كما قلت عندنا هذا ال coupe عندها برشا النادي الافريقي ما تحصلتش عليها. احنا رانا واعيين بالمسؤولية تاعنا ورانا عارفين لازم au moins نخرجوا ب titre باش ننقذوا الموسم تاعنا. وان شاء الله كيما يقول لك ما نستهزوش بالمنافس مهما يكون، خاطر ال coupe ما تعرفش équipe كبيرة و équipe صغيره. وحنا رانا نحضروا كما ينبغي، ان شاء الله ندخلوا في stage باش نكونوا واجدين ان شاء الله الماتش. احنا تكون علينا pression كبيرة parce que تحب ولا تكره النادي الافريقي équipe كبيره، وين بالك فريق تاع اتحاد بن قردان بالك يكون شوية ناقص عليه la pression كل شيء. احنا ما يهمناش l'adversaire، احنا يهمنا احنا كيفاش نكونوا فوق terrain، وان شاء الله نهزوا ال coupe باش نفرحوا الجمهور، باش كيما يقول لك au moins نضمنوا ال titre الاول، وان شاء الله في la CAF مازال ان شاء الله نزيدوا نخموا باش نروحوا للبعيد ان شاء الله. معاك في اللي تحبه Orange.